السلام ورحمة الله. واش راك خويا، لاباس؟ لاباس، الله يهنيك. الحمد لله. اسمع، لقيت l'annonce تاعك تماك تاع راك 4 4 راك تبيع فيه. أما 2014. الله يبارك، هذاك ثمانية انت ان شاء الله حبيت نشريه. نعم. حبيت نشريه. حبيت تشريه؟ انا عمي. يا خويا مرحبا وسهلا يا خويا. شحال عطاولك فيه؟ عطاو لي مليار و800 يا خو. الله يبارك، la suspension مليحة؟ كيفاش خو؟ ما فهمتكش. La suspension. مليحة مليحة ال suspension. بصح يا خو علاش تضحك؟ حبيت نقتلك، معليش. لا لا، مانيش نضحك، normal خو، normal. يا خو عندي défaut de langue، انا عندي انا ما تفهمش. قلت لي شحال عطاوك، قلت لك عطاو لي مليار و800، قلت لي منك صح la suspension مليحة، هذا ما كان. ايه بصح كي قلت لك la suspension شغل وسوسني عندك صح يا خو. والله والو يا خو، مانيش عليك. بصح علاش نقول لك la suspension تضحك؟ انا ماشي موسوس يا خو، انا ما فيش توسويس، انتوما اللي شغل تضحكوا. المهم خلينا l'ABS، l'ABS مليح؟ Bien sûr، جديدة الطوموبيل. صح ولا suspension؟ يا خو اسمح لي، ما خدمتش يا خو. بصح علاش تضحك عليا يا خو؟ مانيش عليك خويا، والله ماني عليك انا. بصح علاش توسوس فيا وتضحك شغل ما مانيش عليك يا خو، والله ماني عليك. يا خو اللي يضحك يلحق. كيفاش خويا؟ اللي يضحك. ثم انا جيت نهضر على la suspension ولينا شغل تضحك عليا شغل. يا خو ماني نضحك عليك ما والو، ما تفزوش، والله ما عليك يا خو. انا ماشي موسوس يا خو، ما تضحكش عليا parce que تلاك نقول لك la suspension والله غير والو وتضحك يا خو. عليا. ماشي يا خو، والله ما عليك. كيما نقول لك la suspension تضحك عليا. يا خو والله ماني نضحك عليك. الو. معليش، حبيت نسألك حاجة الاخرى بك قبل ما ناكل. انا La suspension مليحة؟ مليحة يا خو، جديدة تشوف شوف. ابراهيم إربد قبض عليك الاخ.